وحدي وانا. OK باهي. صحيتك يا معزة بهلولي، bravo، comédie محلاها، فهمت؟ محلاها ال carte d'identité، la fake carte d'identité اللي عملتها، محلاها، فهمت؟ كيفاش اسمها، passeport، هيك ال passeport مضروب اللي عملت له مكتوبه، bro محلاها bro. انا اسمي ريان، OK؟ وشنو الراجل جبتهولني bro؟ Bro، شنو الراجل جبتهولي؟ قالك بالعانية اللي انا بابا. Bro، يا معزة بهلولي، غدوة حفلة متاعك، غدوة محامي كل باش يجيو، شنو باش يعملوا bro؟ غدوة ما عادش باش تبدا تخدم bro، زعما غدوة نحيك الخبزة من فمك bro، فهمت؟ شماتة هكا اللي قاعد تعمل فيه ال buzz، le taux d'audimat الفوق، خاطر c'est Swagman، le taux d'audimat نتاعك الفوق. Mais bro، ما تنجمش تنحيني Swagman توا bro. تقول لي اللي انت اللي انا نتحاير العباد وجبت نساء وجبت الاخر، قالك انا bro عندي 17 مليار bro bloqué، وانت تتكلم على 10,000 ولا 30,000 euros. Bro، عندي 7 bro، كيفاش هكا؟